السلام عليكم ورحمه الله. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم على خير ان شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم كلاص، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. وواحد الطورطه بارده بدون فرن. شاهدوا معايا المقادير. عندي هنا بسكويت ديال الاوريو، جوج ديال البيرلي، شويه ديال الكركاع اللوز، وهنايا عندي كلاص اي نوع نتوما كتحبوا. فانا هاد المره سبق لي ديك المره وشاركت معكم نوع ديال الشوكولا، هاد الخطره غنجرب معكم هذا. وهنايا نص لتر ديال الحليب اللي كيكون كونجلي. ها نتوما كتشاهدوا الحليب سبق لي ودرتو في الفريكو حتى تكون جلا هو. وهاد اللعيبه هادي كما كتعرفوا ما كنديروش السكر حيت هادي حلوه. انا دابا غنطلع الكريمه هي الاولى. الكريمه ها هي طلعت، دابا غنقلبها فشي طاسه كبيره. انا قلبتها في هذا كبير شوي. دابا كنزيد بيرلي، مني طلبته مزيان هو بيرلي هانتوما كتشاهدوا كيجي قاصح. الكريمه واقفه ماشي جاريه، ضروري ما كديروا قبل الكريمه في الفريكو هي والحليب. دابا كناخذ اللوز وشويه ديال الكركاع اللي درت لهم هكا بالموس، وكناخذ البسكويت كنقطعو يطريفات بهذا الشكل. هذا بسكويت غير كنقطعوه غير هكا كنهرمشوه بصبعنا. هاد الكلاص هذا عشوائي ساهل مهل، ما فيه حتى شي تعب ولا شي كميه كثيره، تقدروا تحضروه في اي لحظه. ودابا كنخلط مزيان. ودابا كناخذ هاد المولد ديال السيليكون وكنخوي فيه الخليط. دابا كندير الفريكو حتى كيجمد مزيان. الكلاص درتو في الفريكو. دابا غندوزو للطورطه. عندي هنايا 3 المعالق ديال الزبده، 2 معالق ديال السنيده، السكر كيبقى حسب الذوق ديال اي واحد، نص لتر ديال الحليب، عندنا فلون ديال الكراميل يمكن لكم تستعملوا اي نكهه بغيتو، واحد 2 معالق ديال لا كريم باتيسري، وهنا اي نوع ديال البسكويت انا اللي سبق ليا وطحنته وانتم كتشاهدوا. اي نوع كتبغيو يمكن لكم تطحنوه على هذا الشكل هذا، ما كطحنوش بزاف غير كتخليوه مهرمش. ندوزو دابا الطريقه على بركه الله. غادي ندوب الزبده هي الاولى. الزبده ها هي ذوبتها، كنخوي على داك البسكويت وكنخلط.
هانتوما كتشوفوا. دابا كنخلي هاد البسكوي على جنب وكنجيب المول. انا اليوم درت لكم المولات كلهم قليبات. دابا غنجيب قريب ديال الزبده كنجيب درت ليه قاعد ديال الزبده. دابا كنجيب البسكوي وكنجلوه. كتاخدوا اي كاس او زلافه اي حاجه عندكم وكتبقاو كتضغطوا. حاولوا انكم توسعوا الجوانب باش كتجي تبقى بحال دابا كندي للثلاجه باش كيشد راسو مزيان. كناخذ هنايا كاسرونه كندير فيها نص لتر ديال الحليب، السكر سنيده كي قلت لكم كيبقى على حسب ديال الذوق ديال اي واحد. اللي بغى الحلاوه كيزيد، اللي بغاه شويه. كناخذ فلون ديال الفاني كي قلت لكم اي نكهه نتوما كتبغيو يمكن لكم ديروها. خليط مزيان وكنكي فوق البوطه حتى كيتقل. هانتوما كتشاهدوا من بعد ما كنحسوا به كيتقل كندير فيه البسكوي واحد الباكيه وكنطحنها. ضروري ما كطحنوا هاد الكرمه هادي مزيان باش ما كيبقاش لنا التفرتي ديال البسكوي. كناخذ المول كي قلت لكم كنديرها في الفريكو كنبدا كنخوي. بسم الله. هانتوما كتشاهدوا كنطحنها مزيان ما كنخليش حتى شويه ديال البسكويت. ضروري ما كطحنوا مزيان. وكنعاود كنردها للثلاجه حتى كتشد راسها الكريمه. دابا غندوز للطبقه الثالثه من بعد ما نشفات الطبقه الثانيه. عندي الطبقه الثالثه هي معلقه ديال المايزينا ومعلقه ديال القهوه سريعه الذوبان، وعندي شاصي ديال الفلون فاني وكاس ونص ديال الماء، كاس العنبه. هنايا انا كي كنقول لكم ديما على حسب الذوق ديال الحلاوه اي واحد. انا هنا اكتفيت بمعلقه ديال السنيده درتها باش تذوب ليا مع الماء. نتوما يمكن لكم ديروا 2 معالق. كناخذ كاسرونه كندير فيها كاس ونص ديال الماء، معلقه ديال القهوه سكافي ومعلقه ديال المايزينا معلقه كبيره، وغندير الفلون ديال الفاني. كنحركهم مزيان وكنديهم للبوطه حتى كيولي كيغلي. الخليط ها هو غلا. كناخذ هاد المغرفه هادي كما كتشوفوا كتخليوه حتى كينشف مزيان. انا هو راه نشف عندي. كتحاولوا كتخويو غير بشويه.
دابا كنردها الثلاجه حتى كتبرد مزيان. حاولوا توزعوا الخليط على المول كامل. دابا غنديها للثلاجه كما كتشاهدوا. من بعد ما خليته برد مزيان بات ليله كامله، دابا كناخذوا موس وكنبقاو كندوروا على الجوانب. من بعد ما حيدتها من المول كتجي على هذا الشكل هذا، فهي مزيانه راسها لراسها. تزين على حسب اي واحد اللي بغى يخليها، فانا غندير لها غير هاد الكركيعات. الكلاصه هو حتى هو بات ليله كامله. الصراحه هاد المول ديال السيليكون كيجي فيه الكلاص زوين، حيت دغيا كيتقلب ما كيشدش وقت طويل. حتى هو التزيين كيبقى اختياري. بما اننا درنا بهذا البسكوي هذا فغنكتفي نزينو غير بهذا البسكوي. يمكن لكم ديروا شوكولاط كحيل، فكيبقى هذا هو الشكل النهائي ديالهم. الصراحه كيجيو زوينين وساهلين في التحضير. نتمنى انهم ينالوا الاعجاب ديالكم. كي ديما الناس اللي اول مره كتزور القناه ديالي ما تنساوش تشاركوا في القناه باش يوصلكم الجديد. كثروا من لي لايك. نلقاكم ان شاء الله في وصفه اخرى جديده.